اهلا وسهلا بكل البايونيرز، عاملين ايه؟ يا رب كل حاجه تكون ماشيه كويس، ويا رب تكونوا حليتوا كويس في امتحانات الشهور. النهارده يا شباب هنكمل شابتر 2 في يونت 3. لو فاكرين احنا بدأنا مع بعض بالكروموسومز والكروموسوم الذري، وبعدين اتكلمنا على مندل والسودوز اوف مندل، وبعدين المره اللي فاتت خدنا او بدأنا في حاجه اسمها جيناتيك انتراكشن اللي هما النون مندليان كاركترز، وبدأنا اول حاجه فيها اللي هي lack of dominance، وابتدينا نتكلم على الفلاور كولر في الانتيرينال بلانت، وكمان اتكلمنا على البلاد جروبس في الهيومن، وعرفنا ان في lack of dominance بين جروب A وجروب B او جين A وجين B. النهارده ان شاء الله هنكمل في الجيناتيك انتراكشن، فلو جاهزين يلا بينا نبتدي. زي ما اتفقنا كده الجيناتيك انتراكشن اولهم اللاك اوف دوميننس، وده اتكلمنا فيه على الفلاور كولر والبلاد جروبس. النهارده عندنا two different cases اللي هما الكومبلمنتري جينز والليثل جينز. الكومبلمنتري جينز المثال بتاعه الاكزامبل اللي احنا هنتكلم عليه هو الفلاور كولر بس في السويت بي. اوعوا تلخبطوا بقى، لو قال لي بي بلانت عادي يبقى انا تبع مندل بكل المندليان كاركترز والكومبليت دوميننس، لكن لو قال لي سويت بي يبقى انا في الكومبلمنتري جينز. نمبر 3 واخر حاجه في الجين انتراكشنز هي الليثل جينز. والليثل جينز يا شباب يعني جين مميت، يعني الجينز دي لما بتظهر في صوره بيور، يعني الحرفين زي بعض سواء دوميننت او ريسيسيف، ساعتها الليفنج اورجانيزم ده بيموت وما بيكملش حياته، وبتبقى في مراحل مختلفه. يعني في ليثل جينز بتقتل من اول وجود الفيتس في اليوترس لسه ما اتولدش، او يعيش شويه من حياته وبعدين يموت، وده اللي هناخده بالتفصيل في الليثل جينز. بس خلينا دلوقتي نبتدي بالكومبلمنتري جينز. الكومبلمنتري جينز بقى بيقول ان هي جيناتيك كيس بعبر فيها عن التريت الواحده بتو بيرز اوف جينز. خلي بالك كل اللي فات ده كنا بنعبر بون بير اوف جين بس، يعني في مندل كانت التريت الواحده حرفين بير اوف جينز، في اللاك اوف دوميننس كانت التريت الواحده حرفين يعني بير اوف جينز، لكن هنا عندنا ان التريت الواحده بعبر عنها بأربعة حروف أو 2 pairs of genes. الله، طب ما كده يا دكتور احنا كاننا في السكند لو اوف مندل. بس تخلي بالك في مندل كان بيبقى فيه 4 حروف بس بيعبروا عن كام تريت؟ 2. يعني كنا بنقول مثلا تي كابيتال تي كابيتال ار كابيتال ار كابيتال، بس انا كده بوصف ان هو طول في نفس الوقت ريد فلاورز، لكن هنا الأربعة بيعبروا عن صفة واحدة بس. طيب اعرف منين هنا هو dominant ولا recessive؟ قال لك بص يا سيدي، هو اولا ال two pairs of genes دول ما ينفعش يشتغلوا من غير بعض، يعني لو لقيت one pair ما يقدرش يظهر صفات غير لو في pair تاني. طب اعرف منين dominant ولا recessive؟ minimum يكون في one dominant gene في كل pair، يعني حرف واحد كابيتال من كل اتنين. طب احنا هناخد الكومبلمنتري جينز دي في قلنا السويت بي بلانت. خلينا نتكلم بقى على السويت بي ونعرف بنعبر عنها ازاي في الجيناتكس. يعني قالك لو 2 وايت بي فلاورز، طبعا هنا قصده سويت بي ويت كروسد، الاول جنريشن هيبقى بينك. خلي بالك بقى انت عايز تعرف مين الدوميننت ومين الريسيسيف، برضو البينك هو الدوميننت والوايت هو الريسيسيف. بس في حاجه غريبه قوي هنا بتحصل، ان في 2 وايت يعني 2 ريسيسيف بس طلعوا لي كله بينك. لو رجعنا لاول لو اوف مندل كان 2 راد مثلا هيطلعوا لي وايت، صح؟ بس دول كانوا 2 هايبر دوميننت هيطلعوا الوايت ريسيسيف بنسبه 25%، او كان بيطلع لي بيور ريد مع بيور وايت فيطلع كله ريد، عشان بيور دوميننت مع بيور ريسيسيف يطلع لي كله هايبر دوميننت. خلي بالك الحاجات الصغيره دي هي اللي هتفهمني قدام وانا بحل على الجيناتكس كلها. هو مش محدد لي ده انهي سؤال، انا اعرف احنا في انهي جزء. يبقى لو 2 دوميننت ادوني ريسيسيف احنا كده في مندل، لكن لو 2 ريسيسيف ادوني دوميننت يبقى احنا كده في الكومبلمنتري جينز. طيب السكند جنريشن بقى لما نعمل سيلف بولينيشن للبينك اللي طلعوا دول. يعني ايه سيلف بولينيشن؟ يعني نسيب البولين جرينز اللي في الانسر بتاع فلاور يعمل بولينيشن او يروح للستيجما بتاعت نفس الفلاور.
يعني الفلاور نفسها تبقى هيرمافرودايت او يبعت لواحدة تانية من على نفس الشجرة، بس المهم ان هما يكونوا نفس البلانت، ما يروحش البلانت تاني. لو راح لنا بلانت تاني اسمها كروس بولينيشن. ماشي، بصوا كده، لا احنا عندنا هنسميهم A و B. فانا لو عندي A capital يبقى ده الدوميننت، A small يبقى ده الريسيسيف، نفس الكلام في البي. B capital يبقى ده الدوميننت، B small يبقى ده الريسيسيف. طيب احنا هنبتدي دلوقتي نشرح الجيناتيك بيسز او المسألة اللي بنكمل باقي الشغل عليها كله. دي وايت الفيرست بلانت، وده وايت برضو السكند بلانت. بس بص الوايت هنا الاتنين كابيتال في الاي، بس البي سمول. الله، ليه هنا مش دوميننت بقى؟ عشان احنا قلنا عشان يبقى دوميننت محتاج مينيمم 1 كابيتال لتر او مينيمم 1 دوميننت جين في كل بير. يعني الاي يبقى في واحده اي كابيتال وواحده بي كابيتال، لكن هنا كل الكابيتال اي يبقى هو كده مش دوميننت، ده ريسيسيف. وهنا كل الكابيتال بي يبقى برضو ده مش دوميننت، ده ريسيسيف. يبقى الاثنين دول وايت. طب فاكرين الجاميتس كانت بنجيبها ازاي؟ طالما شبه بعض كلهم كده يبقى اخد واحد من الاي وواحد من البي، وهنا واحد من الاي وواحد من البي، يبقى دي الجاميتس. طيب عشان نعمل اوف سبرينج الاولاني اضربهم تاني مع بعض كده فهيطلعوا A capital A small B capital B small. ها بقى هنا بقى عندي حرف A capital وحرف B capital، يبقى ده معناه ايه؟ معناها ان الفلاورز اللي طالعه دي بينك، صح؟ خلينا نشوف نوتس مهمة بقى. بيقولك ان اول بلانت اللي هو كان A capital A capital B small B small كان وايت او recessive بسبب الابسنس of dominant B. لكن التاني اللي هو كان A small A small B capital B capital كان وايت او recessive بسبب الابسنس of dominant A. كل اللي طالعين بقى في الفيرست جنريشن اللي هما كانوا كانهم هايبرد في الاثنين، يعني A capital A small B capital B small، ده بينك ليه؟ بسبب البريزنس اوف A و B dominant genes. موضوع الكومبلمنتري جين سهل جدا لو انت قدرت ان انت تفهمه. طيب خلينا نشوف بقى السكند جنريشن. انا عايزه في السكند جنريشن ده بينك وده بينك، ده كله يعني واحده كابيتال واحده سمول، وده برضو نفس الكلام. فاكرين الجاميتس بقى كنا بنطلعها ازاي لما يبقوا 4 حروف مختلفين؟ كابيتال كابيتال سمول سمول، واحدة كابيتال تانية سمول، ادي كابيتال كابيتال، وبعدين واحدة كابيتال التانية سمول، وبعدين نعكس دي السمول ودي اللي كابيتال وسمول سمول. الجاميتس دي طالعة منين؟ الأربعة دول هيطلعوا من ده، ونفس الأربعة دول هيطلعوا من ده. فبنعمل ايه؟ نشيل دول بقى كده ونعمل التيبل اللي احنا متعودين عليه. ادي الاربعه جاميتس اهو، وادي الاربعه جاميتس عشان نعرف نطلع كل الاوف سبرينج اللي ما بينهم. طيب لو لاحظتوا هنلاقي ان طلع 16 living organism او 16 flower، منهم كام بينك؟ احنا ملونينهم اهو، هنلاقيهم 9 والباقي 7. هو 9 ل 7 دي حاسه ان هي شبه حاجه بالظبط بالظبط. لو انت بتفكر كده برافو عليك. اولا التيبل ده كله شبه السكند لو اوف مندل السكند جنريشن، وال9 ل 7 كانها ال9 لوحدها، وال3 ل 3 ل 1 بتوع مندل اتجمعوا كلهم في ال7. ليه؟ عشان هنا عندي الوايت ليه جينوتايبس كتير قوي، فده اللي خلى كانها تحريفه كده المندل، كاننا عدلنا حاجه في مندل. بص بقى، انا لو عايزه اعبر عن ان البلانت ده بينك، اولا البينك دي الفينوتايب صح؟ عارفين اقدر اعبر عنها بكام جينوتايب؟ ب4 جينوتايبس، ودي اول مره تحصل. احنا كان عندنا في مندل كان بيبقى في 2 فينوتايب و3 جينوتايب، ان الدوميننت ليه 2 جينوتايب بس، لكن الريسيسيف بعرف. في اللاك اوف دوميننس كان في 3 فينوتايب و3 جينوتايب، يعني كل واحده بعرفها من الفينوتايب بتاعتها. لكن هنا في الكومبلمنتري جينز لما يقول لي بينك مش كفايه، ده انا عندي 4 طرق ممكن اقول بيهم بينك. تعالوا نشوفهم سوا. اول طريقه ان هي تبقى كانها هايبرد في الاثنين كده، ودي خلاص عارفين ان هي بتطلع 4 جاميتس، كابيتال كابيتال سمول سمول، واحده كابيتال الثانيه سمول. طب الطريقه الثانيه انه يبقى واحد فيهم الاثنين دوميننت والتاني كانه هايبرد، فكده هثبت البي كابيتال واخد مره A كابيتال ومره A سمول. نعكسها بقى، يعني الاي كابيتال A كابيتال والبي هي اللي تبقى هايبرد،
فبرضه هثبت الاي كابيتال ومره تاخد بي كابيتال ومره تاخد بي سمول. دي الجاميتس. خلي بالك موضوع انك تطلع الجاميتس او تعرف البرسنتج بتاعتها مهم جدا جدا، سواء في الكومبلمنتري جينز او في السكند لو اوف ماندل، واعتقد ان انتوا شفتوا ان اغلب الاسئله مركز على الجزئيه دي. اخر حاجه ان كله يبقى دوميننت، وساعتها في one type of gametes بس اللي هو ال two letters capital. طب ده بالنسبه للبينك. انا عايز كمان اشوف الوايت. الوايت بقى يا سيدي هي one phenotype ب5 جينوتايب، يعني بعبر عن الوايت ب5 طرق مختلفة. تعالوا نشوف. أول طريقة إن يبقى في واحد بس A capital، وساعتها هنعمل إيه؟ ثبت البي سمول وخد مرة A capital ومرة A small. طب الطريقة التانية إن يبقى بس في B capital واحدة، الباقي كله small، فبرضه هنثبت ال A small مرة B capital مرة B small. الطريقة التالتة إنه ال B يبقوا الاتنين capital، وده اللي شفناه في أول جنريشن خالص. فدي ملهاش غير حل واحد، إن A small B capital. اللي بعديها كله سمول بقى، فساعتها هيبقى برضو في جينوتايب واحدة أو جاميت واحدة سوري، اللي هي A small B small. نشوف آخر حاجة كده، الاتنين A capital والاتنين B small، فبرضو ليها جاميت واحدة اللي هي A capital B small. احنا كده شفنا المسألة اللي على الكومبلمنتري جينز، وعرفنا فيه كام فينوتايب وكام جينوتايب، وازاي بعبر عن الوايت وازاي بعبر عن البينك فلاورز، وامتى اطلع الجاميتس بالشكل عامل ازاي. فيلا بينا نشوف مسألة. Determine the phenotypes and genotypes of the color of flowers produced from the crossing of. بص كده، أول واحد ده A capital A small B small B small، والتاني A small A small B capital B small. أنا أول حاجة لازم أعملها إن أنا أطلع الجاميتس. طب الجاميتس بتاع ده إيه؟ في حرفين B small، ثبت ال B small وخد معاه مرة A capital والمرة التانية A small. طب وهنا في حرفين A small، ثبت ال A small وخد معاه مرة B capital ومرة B small. طيب بعدين كل سيل زي كده التو جاميتس دول هيتجمعوا مع بعض. جمع كده معايا اللي هنحطه هنا A capital A small B capital B small. طيب واللي هنحطه هنا الجاميت دي والجاميت اللي هناك دي، يبقى كده A small A small B capital B small. انا بركز على ايه وانا بحل؟ بركز ان انا احط ال A الاول وبعديها ال B، ولو في capital يبقى قبل ال small. يبقى الترتيب في الاول ان A وبعدين B، بغض النظر مين dominant ومين recessive. بس في ال A يبقى الكابيتال قبل السمول، وفي ال B الكابيتال قبل السمول. حلو. هنا بقى هنا برضو A capital B small A small B small، يبقى انا هحط A capital A small B small B small. هنا بقى هحط الاثنين على بعض وهما شبه بعض اصلا، ف A small A small B small B small. طيب احنا كده جبنا الجينوتايبس، عايزين نعرف الفينوتايبس. مين فيهم بينك؟ مفيش يا شباب غير بينك واحدة اللي هي دي، لأن عندها كابيتال من ال A وكابيتال من ال B. طب ودي وايت ليه؟ لأن عندها كابيتال B ما عندهاش كابيتال A، يبقى وايت. ودي وايت عشان عندها كابيتال A ما عندهاش كابيتال B. ودي وايت لأن ما عندهاش كابيتال أصلا. حلو جدا. طب نشوف مسألة تانية على نفس القصة كده. دي بقى كابيتال سمول كابيتال سمول، يبقى دي اللي بنطلع لها 4 جاميتس. يلا نطلعهم. كابيتال كابيتال وبعدين واحدة كابيتال التانية سمول، واحدة سمول التانية كابيتال والاتنين سمول. ودي في حرفين سمول، يبقى هثبت A سمول مرة B كابيتال مرة B سمول. هعمل ايه بقى؟ كل سيل كل واحدة من دي هجمع لها الاتنين بتوعها، ف A كابيتال A سمول B كابيتال B كابيتال A كابيتال A سمول B كابيتال B سمول A سمول A سمول B كابيتال B كابيتال. واخدين بالكم؟ طيب آخر حاجة في الصف ده A small A small B capital B small. نشوف الصف اللي تحتيه A capital A small B capital B small A capital A small B small B small A small A small B capital B small. وهنا A small A small B small B small. دلوقتي احنا خلصنا التيبل نفسه الجينوتايبس. عايزين نعرف الفينوتايبس، عايزين نعرف مين هنا بينك ومين وايت. لو بصيتوا كده انا بدور على البينك ازاي؟ بدور على البينك انه يبقى عنده مانيمم واحد A كابيتال وواحد B كابيتال. طب ده بينك، ايوه لانه في A كابيتال وB كابيتال. طب وده برضو بينك، في كابيتال وB كابيتال. هنا
لا مفيش A كابيتال بس في B كابيتال، ينفع؟ لا لازم الاتنين عشان كومبلمنتري بيكملوا شغل بعض. طب وهنا لا برضو في B كابيتال بس مفيش A كابيتال. الصف اللي بعديه A كابيتال B كابيتال، يبقى ده بينك صح. طب هنا لا للأسف عنده A كابيتال وده ما ينفعش لأن أنا محتاجة B كابيتال عشان يكملوا شغل بعض. وهنا برضو B كابيتال بس، وهنا مفيش خالص، يبقى مفيش بس غير 3 pink flowers من ال8 اللي طلعوا. نحل بقى test yourself. The following figures show the crossing of 2 white flowered sweet pea plant. Study it then choose the correct answer. بصوا كده على الفيجر. When crossing occurs between plant J and plant L, J و L, ايه percentage of white flowers؟ بصوا يا شباب احنا نرجع تاني نشوف هو ده كان المسألة اللي احنا خدناها. فالأولانية دي كانت وايت ودي وايت ماشي عشان يطلعوا لي البينك. اللي انا متاكد منه ان البينك دي كانت ايه؟ كانت هايبرد في الاثنين. حلو، فعشان كده طلعنا الجاميتس دي. ما هو ما فيش حد بيطلع 4 جاميتس غير الجينوتايب ده. طيب انا دلوقتي عايزه اعرف جي عامل ازاي وايه اللي عامل ازاي عشان اعمل بينهم كروسنج. الجي بين الاي كابيتال بي كابيتال والاي كابيتال بي كابيتال يبقى كله كابيتال. ال اي كابيتال وهنا اي سمول بي كابيتال وبي سمول. حلو، يبقى برضو نطلع زي البيرنت كده هايبرد. تعالوا بقى نحل المسألة جيناتيكلي. هو ده بيطلع نوع جميد واحد اللي هو A كابيتال B كابيتال، بس ده بيطلع 4. فتعالوا نشوف ال4 الأول، احنا خلاص حافظين بنحلها ازاي. طب وده بيطلع نوع واحد بس. احنا هنحل المسألة عادي جدا كأنها تيبل، وهنبتدي بقى نجمع البيرنتس كده، سوري الاوف سبرينج، وهو بيسألني كام واحد وايت. بس انا كان ممكن من غير ما اعمل كل ده استنتج كام واحد وايت. عارفين ازاي؟ مش الجميد دي هتروح لهم كلهم؟ اصلا الجميد دي فيها A كابيتال B كابيتال، يعني كل فرد من الاوف سبرينج اللي طالع هيبقى عنده A كابيتال B كابيتال، وطالما عنده A كابيتال B كابيتال يبقى هيكملوا شغل بعض وتظهر الصفه بتاعه البينك فلاور، صح؟ يبقى انا من الاول المفروض ابقى عارف ان مفيش وايت يطلع وايت ازاي ودي فيها الحرفين كابيتال، يبقى 0%. بالمناسبة لو انت مشيت الستبس واحدة واحدة وحلتها زي ما انا كنت كاتباها كده برضه هتطلع لنفس الاستنتاج، بس انا بعلمك ساعات ازاي تسيف تايم كمان، لانه الامتحان لو فيه مسائل كتير انت مش من مصلحتك انك تقعد تحل مسألة. طيب مكملين مع نفس السؤال. الحاجة اللي بعدين بيقول لي which of the following gives more than one type of gametes؟ مين هيطلع اكتر من جميد؟ احنا كده عرفنا ان ده كابيتال كابيتال وكابيتال كابيتال برضو، وده طلع زي البيرنت. المفروض نشوف سي كده هتطلع الاثنين A كابيتال والاثنين B سمول، والاس هتطلع الاثنين سمول والاثنين سمول، واحنا عارفين الجي والال بقى خلاص. فدلوقتي تعالوا نشوف هل السي هي اللي هتطلع نوع واحد من الجميد، هتطلع مور ده نوع واحد؟ لا، السي هتطلع نوع واحد A كابيتال B سمول. طيب الاس فين؟ الاس اهي، الاس A سمول A سمول B سمول B سمول، هتطلع كام نوع من الجميد؟ برضو واحد، يبقى ما ينفعش. طيب الجي اهي هتطلع برضو نوع واحد A كابيتال B كابيتال، يبقى ما فضلش غير ال هي اللي هتطلع كذا نوع من الجميد. ال A بتطلع 4 انواع. مكملين برضو ايه نسبة ال individuals that give 4 types of gametes؟ يعني انا عايزة ادور على مين؟ على اللي بيبقى A capital A small B capital B small، لان ده اللي بيطلع 4 انواع من الجاميتس. انا كده محتاجة اعمل ايه؟ عارفين محتاجة احل كل المسألة دي. فانا كده جبت لكم الحل من المسألة الاولانية اللي احنا حلناها سوا. مين بقى A capital A small B capital B small؟ هو اللاين ده، هو 1 2 3 4. يبقى الإجابة 4/16. هل أنا مطالبة أحفظ الجدول ده؟ لأ، أنت خلاص في الامتحان لو اتزنقت قوي هتعرف تعمله. بس إحنا حلينا سؤال زي ده عند مندل في السكند جنريشن، وكان بيسأل برضو هو في كام طالعين زي البيرنت اللي هو كان هايبرد في الصفتين عند مندل، وهنا عندنا 4 حروف مختلفين، فبرضو كان الخط المايل ده اللي هم 4. كده يا شباب نكون خلصنا الكومبلمنتري جينز، وهنبتدي مع بعض
تالت نوع من الجيناتيك انتر اكشن اللي هو الليتال جينز. وقلنا الليتال جينز يعني كالينج جينز لما بتكون موجودة بتقتل، بس لما تكون موجودة ازاي؟ في البيور فورم. طب ما انا عندي صورتين للبيور ده، بيور دوميننت وبيور ريسيسيف، والحقيقة هو ده اللي بيحصل فعلا. في انواع بتقتل لما تكون موجودة بيور دوميننت، في انواع تانية بتقتل لما تكون موجودة بيور ريسيسيف، وده اللي هنشوفه مع بعض في الدرس. فخلونا نبتدي دلوقتي. الجينز دي بتكنترول some characteristics لما يكونوا بيور فورم زي ما قلنا، سواء dominant أو recessive، وده بيخلي فيه نسبة للloss، فيه فقد، فيه living organism بيموت. النسبة دي بتفضل 25% سواء dominant أو recessive، بس الفروقات ما بينهم في حاجات تانية هنقولها واحنا بنشرح. طيب هو ايه امتى بيحصل lethal genes او ايه الاكزامبلز؟ يعني الدوميننت lethal زي اليالو فير في المايس. في انواع من الفئران بتكون لما تكون بيور يالو واي كابيتال بيموت الفار ده يعني. طبعا الانواع دي مش موجوده في مصر. تاني حاجه البالداج سترين في الكاوز. البالداج دي نوع من انواع الفصائل اللي موجوده في الكاو، وبيموت لما يبقى برضو دي كابيتال. لو هو هايبرد ما بيبقاش اسمه بالداج، بيبقى اسمه حاجه اسمها داكستر، فالداكستر ده بيفضل عايش. لكن لو 2 داكستر مع بعض طلعوا لي بالداج، البالداج ده يموت، فده بيطلع برضو 25%. طيب الريسيسيف بقى زي الجين اوف كلوروفيل ابسنس. طبعا احنا عارفين انه النبات البلانت عشان يعيش ويعمل الفود بتاعه بيعمل حاجه اسمها فوتوسينثيس بروسيس. الفوتوسينثيس بروسيس دي انه بياخد الانرجي من الصن ويبتدي يعمل شويه كيميكال رياكشنز جوه الكلوروبلاست عشان يطلع لي الجلوكوز اللي هو مصدر الغذاء بتاعه. فلو البلانت ما عندوش كلوروفيل اللي هو بيمتص ضوء الشمس، يبقى كده النبات ده هيموت، لانه مش هيعرف يعيش. يعني هو هيبتدي ان هو يبقى دراي كده ويبتدي ينكمش في نفسه ويموت. هو مش عارف يعمل فوتوسينثيز، مش اخضر اصلا، بيطلع اصفر لانه ما عندوش كلوروفيل. الكلوروفيل هو المسؤول ان البلانت يبقى لونه اخضر. حاجه تانية اللي هي الدايمنشيا اللي بتطلع في الاطفال الصغيرين، وده نوع يعني مرض عقلي شويه، بس بيسبب ان الاطفال دي بعد فتره بتموت. احنا هناخد كل ده دلوقتي وهنشوف مسائل عليه، بس زي ما قلت لكم مهم قوي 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 انك تبقى مركز في الاكزامبلز، عشان ده حاجه من الحاجات اللي هتعرفك المساله دي بتتكلم على ايه. المسائل بتيجي كتير قوي في اخر الترم وبتبقى كلها يعني سايحه على بعضها زي ما بنقول كده، هو مش محدد لك دي تبع ايه. فالاكزامبلز حاجه من الحاجات اللي بتحدد لي الكيسز. يعني زي ما بقعد اقول لك كده، لو 2 دوميننت طلعوا لي 25% ريسيسيف يبقى ده تبع مندل، لكن لو 2 ريسيسيف طلعوا لي دوميننت يبقى ده كومبلمنتري جينز. الحاجات دي برضو بتفرق قوي. الريشيوز النسب بتفرق جدا. احنا خدنا في مندل انه 3 to 1، لكن خدنا في اللاك اوف دوميننس 1 ل 2 ل 1. خدنا في مندل برضو 9 ل 3 ل 3 ل 1، لكن خدنا في الكومبلمنتري جينز 9 ل 7. فكل الحاجات دي لو انت مركز فيها ومجمعهم كده قصاد بعض، هتلاقي ان انت المسائل بتاعت الجيناتكس مش بتمثل لك اي مشكله خالص. طيب تعالوا نشوف اول نوع اللي هو الانهيرتنس اوف يلو فير في المايس. دلوقتي لو احنا جبنا 2 يلو مايس، طبعا اول ما يقول لي يلو مايس واحنا عارفين ان البيور دوميننت بيموت، يبقى اليلو اللي موجود ده هايبرد. ما اصلا ما ينفعش الاقي مايس اصلا ما ينفعش الاقي فار لونه اصفر وعايش غير لو هو هايبرد، لان البيور مات خلاص، صح؟ فهو هنا هيعمل الميتنج ده بين 2 من اليلو اللي هما واي كابيتال واي سمول عشان يبقوا هايبرد. فقال لك النتيجه اللي طالعه كانت 1 ل 2 او 2 ل 1. الله، ما كده في واحد ناقص، ما هو مات. مش احنا قلنا ان في واحد بيموت اللي هو الواي كابيتال واي كابيتال؟ ماشي، خلينا نشوف المسألة بقى. ادي الهايبرد وهايبرد كمان طلعوا 2 جاميتس مختلفين اللي هو واي كابيتال واي سمول واي كابيتال واي سمول. ودي الاربعه اللي بيطلعوا في مندل عادي جدا اللي هما كابيتال والريسيسيف، يعني بيور دوميننت وبيور ريسيسيف، واثنين في النص هايبرد زي البيرنتس بالظبط. مين اللي هيموت يا ترى؟ اليالو البيور ده هو اللي مات، فاللي فضل مين؟ فضل 2 ل 1. 2 يالو
لواحد بس جراي. طب لو كتبها 1 ل2 كده عادي، ما 1 جراي ل2 يلو. ماشي. طيب يبقى نسبة اللوس هنا قد ايه؟ 25. خلي بالك موضوع اللوس ده مهم قوي. اللي طلعوا 75 لكن اللوس 25. الريزلتد جنريشن كان 2 ل 1، وكمان طلع 2 فينوتايب عشان ده فرق كبير قوي بين الدوميننت والريسيسيف. يعني ايه 2 فينوتايب؟ يعني طلع صفتين، ما هو طلع لي يلو وجراي، عشان في الريسيسيف لما بيموت بيطلع كله دوميننت، لكن هنا هو ساب لي 2 دوميننت وواحد بس ريسيسيف. طيب قالك بص بقى، احنا هنحل مسألة كمان. ايه البرسنتج اوف لوست مايس لما yellow colored male is mated with gray colored female؟ طبعا احنا قلنا اول ما اشوف في المسألة yellow يبقى هايبرد في موضوع المايس ده، لان البيور مات. حلو. والجراي كده كده ريسيسيف فسمول سمول اهو. طب الجاميتس هنا ده هيطلع نوعين من الجاميتس، واي كابيتال واي سمول، وهنا واي سمول بس. الواي سمول دي هتروح مره مع الواي كابيتال، والواي سمول دي مره هتروح مع الواي سمول. حلو. يبقى طلع لي ايه؟ طلع لي واي كابيتال واي سمول. ده يلو بس مش بيور. هل هيموت؟ لا مش هيموت. هو مين اللي بيموت؟ اللي في البيور فورم، يبقى ده مش هيموت. طب والجراي اصلا مش بيموت. يبقى دي طريقه ان انا احافظ على المايس من ان هي يحصل لها لوس. لو انا يعني بشتغل في الموضوع ده، او حتى في الاسئله بيجي يقولك ازاي تقلل اللوس في المايس، يبقى انا لازم اعمل الميتنج دايما باليلو وجراي، مش يلو يلو، لان يلو 25% منهم هيموتوا، لكن يلو وجراي مفيش حد هيموت وهيفضلوا زي ما هم، يبقى 0% دايز. حلو قوي. نوتس بقى، دي المسألة بتاعت الدكستر اللي أنا قلت لكم عليها. إحنا عارفين إن البالدوج دي سترين بيور، دي كابيتال دي كابيتال، ودي بتموت. فالدكستر بيبقى دي كابيتال دي سمول ودي كابيتال دي سمول. لما نعمل برضو الجيناتكس بتاعتها ونوصل للآخر كده نلاقي البالدوج ده 25% مات، وطلع لي 2 دكستر زي البيرنت، وطلع لي 1 كيري اللي هو بيبقى ريسيسيف. الريسيسيف ليثال جينز بقى، احنا كده خلصنا الدوميننت ليثال جينز، واتفقنا انه في 25% بيموتوا. طلع لي 2 فينوتايبس، وعشان احافظ عليهم انهم ما يموتوش ما اعملش ابدا هايبرد مع هايبرد، اعمل هايبرد مع ريسيسيف. ده هيوفر لي ان مفيش مايس هيموت خالص. طيب الريسيسيف قلنا زي كلوروفيل ابسنس. طبعا احنا ساعات بيسيبوا الكورن بلانت يسلف بولينيت. يعني ايه سيلف بولينيت؟ يعني الانثرز تبعت البولين جرينز لنفس البلانت، للاوفا او للاوفم اللي موجوده جوه الاوفيول في نفس البلانت، فيبقى اسمه سيلف بولينيشن. فلو هو هايبرد ورايح لهايبرد زيه هيبقى في نسبه من الفقد برضو، هتبقى 25%. وده هنا بيشرح اللي انا قلته في الاول، ان الكلوروفيل هو اللي مسؤول عن الابزوربشن بتاع السان لايت عشان يقدر ان هو يعمل الفوتوسينثيس بروسيس. فلو احنا ما قدرناش او هو ما كانش عنده الكلوروفيل ده يبقى هينكمش ويموت. نوتس بقى انه البلانت اللي عنده سي سمول ده بيكون وايت، مش جرين قلنا، لان الكلوروفيل هو برضو الصبغه اللي بتدي البلانت الجرين كولر بتاعه. وادي هنا المسألة اهي سي كابيتال سي سمول، وهنا سي كابيتال سي سمول، طلعوا 4 جاميتس، فهيطلع ده الاوف سبرينج كابيتال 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 سمول كابيتال سمول وسمول سمول. ده الريسيسيف ليثال جين بتاعنا، يبقى ده اللي مع الوقت هيولد ويموت، صح؟ طب واللي متساب كله اخضر، اخضر دي ايه؟ دي فينوتايب. عشان كده كنت بقول لكم انه الدوميننت ليثال بيفرق عن الريسيسيف ليثال في الفينوتايبس، لانه هناك طلع لي حاجتين، طلع لي اليلو وطلع لي الجراي، او طلع لي الدكستر وطلع لي الكيري، لكن هنا هيطلع كله جرين. ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق جيناتيكلي، ما انا مش شايف جيناتيكلي بعيني، ده جينوتايب الفرق، لكن انا عايز فرق في الفينوتايب، لا مفيش هنا فرق في الفينوتايب. نكمل مثال كمان. ايه result of marriage of hybrid man to hybrid woman carrying infantile dementia؟ طبعا ده المرض اللي قلت لكم عليه برضو الريسيسيف جين هو اللي بيموت. وخلي بالك من كلمة carrying هنا، carrying يعني هو شايل الجين بس مش عيان، لان اللي عيان يبقى لازم يبقى عنده ال2 جينز، ده هيبان اكتر
في السيشن مش اللي جاي اللي بعديها، اخر سيشن في اليونت دي. بس اعرفوا كده ان كلمة كارينج يعني عنده الجين الريسيسيف بتاع المرض بس مش باين عليه المرض. طيب خلينا نشوف، ادي اهو البيرنت الهايبرد اي كابيتال اي سمول، وهي كمان اي كابيتال اي سمول. طبعا الجاميتس 4 حروف مختلفين، والاوف سبرينج احنا بنعرف نحل المسألة دي كويس قوي. هنا ده هيبقى سليم مفهوش اي حاجة، دول برضو سلام بس شايلين المرض، ما انا عمري ما هعرف ان هما شايلين المرض بالنظر صح؟ لكن ده اللي هيحصل له ايه؟ ده اللي هيموت لانه الريسيسيف ليثل جين. ماشي، هنا بيقول لك بقى انه الدوميننت ليثل جين والريسيسيف ليثل جين شبه بعض في ان 25% بس هما اللي بيموتوا، وان هما الاثنين بيظهروا لما بيحصل هايبرد كروسنج، يعني الاثنين هايبرد، لكن بيختلفوا عن بعض في الريشيو بتاعه الريزلتد individual. تعالوا نحل test yourself too. A recessive lethal gene is found in cows. طبعا احنا عارفين انه ده هو قال recessive lethal gene، انا مش عارف مين المرض مش مهم، بس هو حدد لي احنا في انهي كيس. What is the percentage of the normal hybrid individual resulted from crossing two hybrid individuals؟ احنا عارفين ان الهايبرد ايا كان بقى احنا في انهي كيس، الهايبرد بيطلع لي 2 هايبرد زيه وقبليهم واحد دوميننت بيور دوميننت وبعدين واحد بيور ريسيسيف، يبقى نسبة الهايبرد individual 50%. دلوقتي هنبدأ آخر جزء في الدرس، وهو الانفيرمنتال فاكتورز أو الانفيرمنتال كونديشنز اللي بتساعد الجينز إن هي تقوم بوظيفتها. احنا دلوقتي الجين موجود، بس أوقات الجين ده ما بيقدرش يعبر عن نفسه أو ما بيقدرش يظهر الصفة بتاعته لو الانفيرمنت مش بتديله الكونديشنز المناسبة. زي ايه الفاكتورز اللي بتأثر على الجينز؟ أول حاجة الاير بوليوتنس، الراديشن، والاكسجين ديفيشنسي. الاكسجين لو قليل ممكن يخلي الجينز ما تقدرش تقوم بالوظيفه بتاعتها. واخر حاجه اللايت والتمبريتشر، ودول اللي احنا هنتكلم عليهم. بص يا سيدي، بيقول لك effect of light absence. احنا هنعمل ايه؟ احنا بمنتهى البساطه هنجيب بلانت سيدلينج يعني نبات كده ونزرعه بس، وهنفضل ان احنا نسقيه طول الوقت عادي، حاطينه في مكان منور والدنيا تمام وعاملين له كل الكونديشنز. ايه اللي هنشوفه؟ هنلاقي ان هو طلع جرين وجميل وازهر وكبر يعني. طيب نفس الطريقه دي هنعملها برضو بس مع بلان تاني في دارك بليس. ايه اللي هيحصل بقى لو هو دارك بليس؟ يعني ما عندوش نور بس انا بسقيه وعامل له كل الظروف التانية المناسبه بس مفيش لايت، يبقى انا خرجت فاكتور لايت بس. ده المنظر اللي هيطلع. الحاجات اللي هتطلع تبقى كلها يالو. ليه يالو؟ عشان مين اللي ما ظهرش؟ انتوا شاطرين بقى وعرفتوا الكلوروفيل ما ظهرش. طب ليه؟ هل هو ما عندوش الجين بتاع الكلوروفيل؟ لا، ما هو اخوه نفس السيدلينج الاكسبيرمنت اللي فاتت طلعت جرين عادي، يبقى هو عنده الجين بس بسبب عدم وجود اللايت الجين ما اشتغلش. ماشي؟ فعشان كده يبقى احنا عارفين ان في حاجتين يخلوا الجين يشتغل، وجود الجين نفسه وكمان الايه الانفيرمنتال فاكتورز اللي حواليه. ماشي، هنا بيقول لك برضو ان الانترنال كابج ليفز اللي هي زي الخس والكرنب والحاجات اللي هي بتبقى يعني كوره على بعضها كده مستخبي فيها ورق من جوه، اللي جوه بيبقى وايت، مع ان نفس الورق اللي جوه ده لو فتحت البتاع وعرضته اللايت هيقلب اخضر. يبقى هو ليه وايت؟ هل ما عندوش الجين؟ لا عنده، ما هو اللي بره عنده اخضر لكن اللي جوه هو اللي مش باين اخضر. ليه؟ عشان هو مش متعرض لللايت، مش شايف اللايت، يبقى هو ناقصه الانفايرمنتال فاكتور لكن الجين موجود. طبعا ده نفس الكلام، مش عايزه اكتر عليكم في الكلام الكتير، المهم تفهموا الفكره لان ده اللي بيساعدنا في الحل. طيب important note بقى، بيقول لك ان في انواع من الرابتس اسمها الهيماليان رابتس. الرابتس دي بتبقى كلها ابيض، بس اول ما تبرد بتلاقيها قلبت اسود. الله، يعني هي عندها الابيض ولا الاسود؟ دي نقطة. النقطة التانية بيقولك كلها بتبقى بيض ما عدا أجزاء معينة زي الرجلين، الإيدين، النوز وهكذا. طيب ليه؟ بسبب الكول تمبريتشر. هي هتفضل بيضة طول ما هي متدفية، أول ما تتعرض للسيفير كولد أو الديكريس إن تمبريتشر اللون بيقلب بلاك.
فعشان كده ايديهم ورجليهم والنوز اللي هي طول الوقت ان كونتاكت مع الكولد ويذر اللي بره دول بيبقوا على طول لونهم اسود. وهنشوف دلوقتي في التست يور سيلف اكسبيرمنت كده عملوها ان هم شالوا الوايت فيذر ده او الوايت فير ده وحطوا تلج، فلقوا كل يعني المكان كان مكان ابيض، اول ما حطوا تلج راح طلع اسود. ده بسبب ايه؟ هل الجينز؟ لا، الجينز ما هي موجوده والجسم كله ابيض، لكن بسبب الانفايرمنتال كونديشنز اللي بره اللي هي بتمثل هنا التمبريتشر الكولد. حلو قوي. طيب الوينجز اوف دروسوفيلا فلاي، احنا اتكلمنا عن دروسوفيلا في الاول شويه وهنتكلم عليها تاني السيشنز اللي جايه بالتفصيل اكتر، بس اعرفوا انه الدروسوفيلا دي الوينجز بتاعتها بتفرق درجه الحراره في شكل الوينجز. يعني هي بتطلع ستريت، يعني الوينج بيطلع مستقيم كده وطويل وشكله منظم لو الايجز كانت في تمبريتشر 16، لكن تطلع كيرفت شويه لو الايجز في تمبريتشر 25. الله، للدرجه دي الانفايرمنتال كونديشنز بتاثر؟ ايوه، ده نفس الجين لو اتعرض ل 16 هيطلع حاجه ولو اتعرض ل 25 هيطلع حاجه مختلفه. نشوف التست يور سيلف الاخير. The Himalayan rabbit strain is characterized by having black limbs as legs و tails as well as ears, mouth, nose area. كل الاماكن دي هي اللي بتبقى سودا while the rest of the body is white colored. When the white hair was shaved شلنا الوايت from the rabbit back and an ice bag was tied over this area for a long period of time. شلنا الابيض وحطينا مكانه تلج. The new grown hair under the ice bag was black. كل الهير اللي طالع كان black unlike the rest of the surrounding hair. بصوا كده هو كله ابيض، شلنا الجزء ده وحطينا ايس باج طلع اسود. السؤال بيقول determine the environmental factor affecting the black color hair. احنا طلعنا ايس باج. ايس باج دي يعني ايه؟ يعني temperature. يبقى الانفايرمنتال كونديشن هنا هو ايه؟ او الانفايرمنتال فاكتور الكولد temperature او الديكريس in temperature. ماشي. السؤال اللي بعديه على نفس الرابط اهو، بيقول لي give reason for the tail, ears, mouth, nose area and legs are black colored while the rest of the body is white. احنا قلنا ليه الاجزاء دي بالذات هي اللي black؟ لان هي اللي طول الوقت in contact مع ال severe cold for long periods of time. give reason ليه new grown hair under the ice bag is black colored؟ برضو بسبب ال presence of environmental factor اللي هو severe cold اللي بيخلي الجين البلاك يشتغل. وبكده يا شباب نبقى الحمد لله خلصنا lesson 4 او lesson 2 في chapter 2 في unit 3. احنا كده فاضل لنا 2 lessons على الجيناتيك. استنوا فيديو حل الاسئله بتاعه الدرس ده قريب جدا، وما تنسوش تشيروا الفيديوهات لاصحابكم لو فعلا بتستفادوا منها، وما تنسوش ان انتوا البايونيرز وانا دكتور انجي نبيل.